أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين، وحفظناها من كل شيطان رجيم، إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم
منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا
هو خير مما يجمعون، فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم رب الناس، ملك الناس، إله الناس، أذهب الباس واشفي، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله بسم الله بسم الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 ربنا يا الله، يا من أنت في السماء إله وفي الأرض إله، تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض، اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك. بسم الله أرقيك، بسم الله ذي الشان، عظيم البرهان، شديد السلطان، قوي الأركان، ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ذي الشان، عظيم البرهان، شديد السلطان، قوي الأركان، ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ذي الشان، عظيم البرهان، شديد السلطان، قوي الأركان، ما شاء الله كان، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله قاصم كل جبار عنيد، وهازم كل شيطان مريد، ألا لعنة الله على الكافرين. بسم الله قاصم كل جبار عنيد، وهازم كل شيطان مريد، ألا لعنة الله على الكافرين. بسم الله قاصم كل جبار عنيد، وهازم كل شيطان مريد، ألا لعنة الله على الكافرين. بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. لا إله إلا الله،
يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. أعيذ نفسي ومن حضرني بالله الذي لا يضر مع اسمه داء وبالذي اسمه شفاء. أعيذ نفسي ومن حضرني بالله الذي لا يضر مع اسمه داء وبالذي اسمه شفاء. أعيذ نفسي ومن حضرني بالله الذي لا يضر مع اسمه داء وبالذي اسمه شفاء. اللهم داونا بدوائك واشفنا بشفائك وعافنا من جميع بلائك وأغننا بفضلك عمن سواك. واصرف عنا الأذى يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. نعوذ بالله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنا بالله العظيم وحده وكفرنا بالجبت والطاغوت واستمسكنا بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم وذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وأليم عقابه ومن شر عباده ومن شر همزات الشياطين وأن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وأليم عقابه ومن شر عباده ومن شر همزات الشياطين وأن يحضرون. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وأليم عقابه ومن شر عباده ومن شر همزات الشياطين وأن يحضرون. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك سبحانك وبحمدك. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك سبحانك وبحمدك. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وبكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك سبحانك وبحمدك. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء، واعتصمنا بربنا ورب كل شيء، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت، واستدفعنا الشر كله بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله منتهى.
حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. أعوذ بك من شر نفسي، ومن شر الشيطان وشركه، ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. نعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه، وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وضرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها، ومن شر ما يرج في الأرض وما يخرج منها، ومن شر طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كلنا جار من شر خلقك أجمعين، أن يفرط علينا أحد منهم أو يطغى. عز جارك وتبارك اسمك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. بسم الله أصبحنا وأمسينا، بالله الذي ليس شيء منه ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب، وبأسمائه الحسنى كلها نحتمي من الأبالسة، ومن شر شياطين الإنس والجن، ومن شر كل معلن أو مسر، ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يخرج بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر ما استعاذك منه موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومحمد صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين، ومن إبليس وجنوده، ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، ورب الرياح وما أضرت، أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، تأخذ للمظلوم حقه من الظالم. اللهم إنك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا، يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم. اللهم يأسه منا كما يأسته من رحمتك، وقمطه منا كما قمطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بين المشرق والمغرب. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب، أعوذ بعزة الله وعظمته، وبعزة الله وقدرته، وبعزة الله وسلطانه، وبعز جلال الله، وبعز الله، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما تحت الثرى، ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ملجأ كل هارب ومأوى كل خائف، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وديني وأهلي ومالي وأولادي وجميع نعم مولاي وإلهي وسيدي التي عندي، صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبر، يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون، وما هو إلا ذكر للعالمين. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم أبطلها وأذهب حرها وبردها وسوءها وفحشها عنا بدعوة نبيك الطيب المبارك المكين عندك. أعوذ بالله العظيم من شر الحية والعقرب، ومن شر أسد وأسود، ومن شر ساكن البلد، ومن شر والد وما ولد، ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم إني أستودعك اليوم نفسي وأهلي ومالي وولدي ومن كان مني في سبيل، الشاهد منهم والغائب، وأستودعك ديننا وأماناتنا وخواتيم أعمالنا. سبحانك فأنت الذي لا تضيع الودائع عنده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.